الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى كافة على حبيبنا محمد المصطفى صلى الله تعالى নলমুষে আমি শৈত বিস্মিল سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد <صدق> الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إن وقال تعالى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او أدنى وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عبد الرحمن بن رضي الله تعالى عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول رأيت ربي عز وجل في أحسن صورته صلوا عليه وسلموا